السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هقيم جميع اتحادات المصارعة اللي موجودة في العالم. طبعا اللي مش متابع المصارعة قوي هيقول الله، هو مش في اتحاد واحد بس في المصارعة؟ وهو طبعا معروف WWE. واللي عارف شوية معلومات ممكن يقول لي مش في AEW كمان؟ ازاي اتحادات؟ وفي كذا اتحاد ولا ايه؟ في كذا اتحاد، في اكتر من 20 اتحاد للمصارعة في امريكا والعالم، وفي اكتر من كده بكتير، بس اشهرهم يعني. فهقيم النهاردة 20 اتحاد من اشهر اتحادات المصارعة الموجودة في العالم. من ضمنهم طبعا اتحادات مشهورة جدا، ومن ضمنهم اتحادات مستقلة اللي بتتسمى بالانديز. فخلونا نشوف. طبعا انا مرتب هنا ممتاز، جيد جدا، جيد، مقبول، سيء، الترتيب المعتاد. وخلونا نبدأ بأول اتحاد. معانا أول اتحاد وهو NWA New Wrestling Alliance. الاسم ده طبعا معروف من زمان، وكان اتحاد قديم، وطلع لنا نجوم مشهورين طبعا زي داستي رودز وريك فلير. اختفوا فجأة وبعد كده رجعوا تاني مع اتحادات تانية. لكن تقييمي ليهم مقبول، يعني مش سيء ومش جيد، فهحطهم مقبول. معانا الاتحاد اللي بعد كده AEW All Elite Wrestling. الاتحاد دوت طلع في 2019، وبالأخص يوم 25 مايو 2019 في عرض دبل اور ناسن. طبعا الاتحاد ده طلع في 2019 وبدأ ينافس ال WWE كاتحاد كبير، وضم عديد من المصارعين زي كيني أوميجا وكريس جيريكو وجون موكسلي، اللي كان معروف في ال WWE باسم دين أمبروز، وام جي اف ويانج باكس، كذا نجم يعني. وبدأ ان هو ياخد المصارعين اللي ال WWE سرحتهم ويضمهم ليه، وبدأوا ان هم يشتغلوا عليهم بشكل افضل واحسن، زي طبعا مات هاردي، وبعد كده لحقوا جيف هاردي زي ستينج وبيك شو، أليستر بلاك، سي ام بانك ويروسيف. فضم عديد من النجوم، والمصارعين اللي كانوا في الطبقة المتوسطة في الدبليو دبليو اي بدأوا يشوفوا ان لهم فرصة كبيرة في اي اي دبليو، وان هم ممكن يخشوا المين ايفنت بكل سهولة. فكانوا بيبتدوا ان هم يبصوا للاتحاد الجديد. فاول ما طلع الاتحاد، الناس قالت انه هيبقى عادي زي اي اتحاد مستقل موجود، ومش هينافس بشدة الدبليو دبليو اي. لكن مع السنين وشفنا ان العروض فعلا ممتازة، وبدأوا يقدموا محتوى الناس كانت عايزاه، وبيهتموا بيه المصارعين اكتر وبالقصص اكتر. فالناس شافت ان هو ده الحاجة اللي هم عايزينها، فبالتالي بدأوا ان هم يلتفوا حول الاتحاد الجديد اللي طلع لحد ما بقى على الشكل اللي هو عليه الان، وبينافس بقوة دبليو دبليو اي. فبالتالي هنقيمه واحطه ممتاز بصراحة. انا مش شايف منافس للدبليو دبليو اي دلوقتي قد اي اي دبليو بصراحه. معانا الاتحاد اللي بعد كده امباكت راسلينج. طبعا اتاسس على يد جيف جاريت ووالده. كان في الاول اسمه اصلا تي ان اي، ولكن بعد كده اتغير. اشترته شركة انثم وغيرت اسمه خلته امباكت. كان بيتميز دايما بعدم الاستقرار في الإدارة بتاع الاتحاد. من أشهر المصارعين اللي طلعهم اتحاد امباكت اي جي ستايلز، سموا جو، اي سي 3. وطبعا كان ليهم مواجهات مع ستينج وكيرث انجل. فامباكت معروف ان هو بيطلع مواهب كويسة جدا، معروف على مر السنين كده. فعشان كده هحط امباكت جيد جدا. طبعا التقييم من وجهة نظري الشخصية البحتة، يعني لا تخضع لأي نتائج أو دراسات أو كده، لا، أنا على حسب اللي شايفه من وجهة نظري إيه. معانا بعد كده رينج اوف اونر ROH. الغني عن التعريف طبعا. الاتحاد ده رغم ان كانت امكانياته الماديه قليله، لكن كان بيطلع عروض جميله جدا، وطلع لنا طبعا نجوم، مواهب كتير. والمواهب ديت اصبحت في يوم من الايام نجوم وابطال عالم. من ضمنهم طبعا، من ضمن الناس اللي طلعهم ROH سي ام بانك، سيزارو، سيث رولينز، كيفن اوينز، ادم كول. فطلع مواهب كتير جدا ونجوم كتير. معروف طبعا ومشهور رينج اوف اونر. اتقفل الفترة اللي فاتت دي، وبعد كده اي دبليو قالت ان هي هتشتريه. فهقيم ROH في جيد جدا. مش اي حد يخش منطقة الممتاز عندي بصراحة.
معانا بعد كده اتحاد NJPW نيو جابان برو راسلينج. طبعا الاتحاد الغني عن التعريف، الاتحاد الياباني واللي أسسه أنطونيو إينوكي. طبعا اتحاد غني عن التعريف، طلع مواهب كتير جدا. بيتميز الاتحاد ده ان هو مش بيهتم قوي بالقصص على قد ما بيهتم بالمباريات واداء المصارعين داخل الحلبة واهتمامهم بالاداء البدني للمصارعين وكده. فطلع لنا طبعا مواهب ونجوم كتير من NJPW، من امثالهم كازوشكا اوكادا، كوتا ايبوشي، تاتسويا نايتو، مينورو سوزوكي، ويل اسبري، وجاي وايت. فطبعا اتحاد معروف جدا وطلع نجوم كتير. ف NJPW هحطه جيد جدا. معنا بعد كده اتحاد لوتشا وورلد وايد تريبل اي. طبعا اتحاد مكسيكي واتشهر طبعا بالمصارعة المكسيكية واللاتينو، وهي المعروفة باستخدام الحبال الكتير والقفز والحركات والشقلبات، وطبعا الحركات بتاع اللوتشادور كلهم. فبتستمتع بصراحة بالمباريات فيها من الحركات اللي بيأدوها المصارعين. وطبعا وطبعا المصارعة المكسيكية مشهورة بالقناع. طبعا ده إهانة لو أنت شلت القناع بتاع أي مصارع مكسيكي، دي بيمثل له إهانة كبيرة جدا. فالأقنعة بالنسبة للمصارعين المكسيكيين أو اللاتينو عامة بتبقى يعني عندهم ليها قيمة كبيرة. من أشهر طبعا النجوم اللي طلعوا من اتحاد تريبل اي هم بنتاجون جونيور وري فينيكس، ايروستار، دراجو، الهيجو فانتازما، وتايهانو. فهحط اتحاد تريبل اي في تقييم جيد. طبعا على قد ما قدم لنا لكن مش هيبقى طبعا بنفس مكانة امباكت وار او اتش ونيو جابان برو راسلين. معانا بعد كده اتحاد WWE او وورلد راسلينج انترتينمنت. طبعا بلا شك ده الاتحاد اللي عرفني وعرف اغلب المشاهدين للمصارعة. هو اللي عرفنا يعني ايه مصارعة اصلا، من ايام ما كان اسمه WWF وبعد كده اصبح WWE طبعا برئاسة فينس ماكمان. قدم لنا طبعا جميع النجوم اللي الناس عارفاها والمشهورين جدا، امثال ذا روك، ستون كولد ستيف اوستن، جون سينا، ذا اندرتيكر، تريبل اتش، شون مايكل، رومان رينز. كل النجوم المعروفين والمشهورين اللي تابعناهم وحبيناهم. دبليو دبليو اي طبعا تاريخ ومحدش يقدر ينكر ده. لكن الناس طبعا بتتكلم عنهم بطريقة يعني مش كويسة في الفترة اللي فاتت، لأن الفترة الأخيرة في الدبليو دبليو اي كان في تخبط جامد جدا وواضح. عشان كده الناس اللي تفت حوالين اي دبليو. فدبليو دبليو اي طبعا تاريخ مش هنقدر ننكر ده. لكن الفترة الأخيرة بدأوا إن هم مستواهم ينزل مش زي اللي كنا متعودين عليه قبل كده. لكن كتقييم أكيد طبعا مش هقدر إن أنا أتجاوز عن التاريخ اللي عملوه كل ده عشان الكام سنة الأخر وكمية التخبط اللي فيها. فهقيم دبليو دبليو اي ممتاز، لازم يعني، لان المصارعه حاليا هي منافسه ما بين دبليو دبليو اي واي اي دبليو حاليا. طبعا الاتحادات اللي انا حاططها دي آه، ممكن تنافس بعرض عرضين في السنه، انما المنافسه المستمره ما بين دبليو دبليو اي واي اي دبليو. طبعا دبليو دبليو اي ما نقدرش ننسى ان هي عامله عرض في السنه اسمه راس المانيا. العرض ده ما حدش قدر يعمل بحجمه ومحدش قدر يعمل زيه من الاتحادات التانية. حتى لو اي دبليو عملت عرض قبل كده او عرضين، انا بنتكلم في دبليو دبليو بتعمله راس المنيا كل سنه بقى لها سنين يا جماعه. فطبعا ما نقدرش ننكر التاريخ وما نقدرش نقلل من دبليو دبليو ومن قيمتها، وهي اللي عرفتنا يعني ايه مصارعه اصلا يعني. فكان لازم ان انا احطها ممتاز. معانا بعد كده اتحاد CMLL. يعتبر اقدم اتحاد موجود في المصارعه الحره، تاريخ يعني. طبعا CMLL في الحاضر عاملين مباريات وسيناريوهات عفى عليها الزمن، واغلب مبارياتهم الفرديه بتكون مباريات 2 من 3 عدات، وفي الغالب بيبقى اول عدتين بيجوا بسرعه والعده الثالثه هي دي اللي يعتبر الماتش اصلا وبتطول. فسيناريوهات ماتشاتهم متوقعه جدا. ده غير ان هم بيجيبوا لك ناس انت ما تعرفهمش اصلا اول مره تشوفهم، وبيخلوهم يصارعوا، فصعب ان انت تتابع معاهم وتتعلق بيهم. فسي ام ال ال هحطها حاليا سيء بصراحة. معانا بعد كده اتحاد DDT دراماتيك دريم تيم. طبعا الاتحاد ده مشهور جدا ومعروف في اليابان،
وهو اللي طلع كيني اوميجا وتعرف فيه على صديقه كوتا ايبوشي. اتحاد دي دي تي يا جماعة يعتبر في اليابان كان اصلا فكرته وهدفه الاساسي، واللي تابع وعارف ان هو بيطلع يتريق على المصارعة الامريكية، وبالذات دبليو دبليو اي كانت هي الاشهر ساعتها. فكانوا طبعا بيعملوا سيناريوهات وماتشات يعني تضحك، وحاجات يعني كلها تريقة في تريقة. ماتشات في الشارع، في غابات، في شلالات، بص في اي حتة. ممكن تطلع تلعب دمية، يعني كيني اوميجا قبل كده طلع لعب دمية لعبة وبيضربها وبيتضرب منها وكده، ولعب قبل كده طفلة كمان. فطلع في ماتشات وسيناريوهات يا جماعة يعني تضحك اصلا. فكان هدفه سخرية، بس هو طبعا اتشهر مع السنين والناس عرفته. فدي دي تي هقيمه بجيد. كفاية ان هو خرج لنا كيني اوميجا. معانا بعد كده اتحاد جي سي دبليو. طبعا جون موكسلي راح لعب هناك قبل كده، وروبي رايت او المعروفة حاليا بروبي سوهو بيشتهر الاتحاد ده بالمباريات الدموية والقوية والعنيفة. فاللي بيحب الماتشات الدموية يروح يتفرج عليه. جي سي دبليو بالنسبة لي هحطه جيد. معانا بعد كده اتحاد اول جابان برو راسلينج. الاتحاد ده عنده ماتشات كويسة جدا على فكرة. لكن عندهم مشكلة ان هم في البوكينج، عندهم مشكلة في البوكينج ان هم ممكن ياخدوا حزام من حد في وقت مش مناسب، وممكن يخسروا حد ويهنوه كمان قدام الكاميرا ويضربوه في وقت هو مش محتاج دوت. فعندهم مشكلة في البوكينج بتاع السيناريوهات والماتشات. لكن غير كده هم عندهم ماتشات كويسة وبيقدموا ستايلات جديدة ما حدش بيقدمها كتير في المصارعة. طبعا عشان اتحاد ياباني وكده، فعندهم ستايلاتهم المختلفة. فأول جابان برو راسلينج هحطهم مقبول. عندنا بعد كده اتحاد سينداي جيرلز. عندهم ماتشات كويسة، لكن أنا مش من محبي الاتحاد ده، فهحطهم سيء. الاتحاد اللي بعد كده ام ال دبليو. بيهتموا اكتر بالشخصيات والقصة بتاع السيناريوهات المباريات. بيهتموا بالقصص والشخصيات اكتر. في ناس كتير بتحبهم، في ناس ما بيحبهمش العروض بتاعتهم، بيحسوا ان هي مملة. لكن بيقدموا حاجات كويسة يعني. وكفاية ان هم بيرجعونا لزمن المصارعة القديم اللي هي مهتمة اكتر بالقصص ومهتمة بالشخصيات. فام ال دبليو هحطهم جيد. عندنا بعد كده اتحاد بروجريس. اتحاد بريطاني تأسس عام 2011. شارك طبعا بنجوم زي بيت دان ولمعوا من خلاله. في 2017 كانت الدبليو دبليو اي عامله دوره بطوله الدبليو دبليو اي يونايتد كينجدم، فشارك فيها نجوم من بروجريس. طبعا طلع لنا من خلالهم دلوقتي موجود في دبليو دبليو اي بيت دان او بوتش. رجع في ايام الجائحه وقال ان هو هيرجع تاني، وبدأوا ان هم يبثوا العروض على شبكة الدبليو دبليو اي نتورك. فبروجرس بالنسبة لي مش قوي بصراحة، فهحطهم سيء. عندنا بعد كده اتحاد ريف برو او ريفولوشن برو. طبعا اتحاد بريطاني من الانديز، برضو اتأسس 2012. بيعملوا ماتشات كويسة برضو على فكرة. في 2023 اعلنوا هم واتحاد سي ام ال ال ان هم هيشتركوا مع بعض ويعملوا عرض زي راس المنيا، حتى سموه فانتاستيكا مانيا يو كي. فانتاستيكا يعني جاية من فانتاستيك، بس طبعا ايه عشان في اتحاد المكسيك وكده فخلوها فانتاستيكا. ماتشاتهم كويسة جدا على فكرة بصراحة، فهحطهم جيد. معانا بعد كده اتحاد ايفولف راسلينج. ايفولف يعني اتحاد جميل جدا، وشفناه اشترك في الاخر مع دبليو دبليو اي، حتى نجوم الدبليو دبليو اي بدأوا يخشوا يلعبوا في ماتشات. طبعا شفنا في ايفولف دانيال براين، مات ريدل، درو جولك، جوني جارجانو، كيث لي، ادم كول، اليستر بلاك، ريكاشي. ريكاشي على فكره لف اتحادات كتير قوي، لف في كذا اتحاد وهنذكرهم دلوقتي لما يجوا. فايفولف اتحاد كويس جدا بالنسبه لي بصراحه. هحطه جيد. معانا بعد كده اتحاد سي زد دبليو. الاتحاد ده مشهور بالدمويه والماتشات القويه.
وشفنا قبل كده في مباريات لجون ماكسلي وبرودي لي، MJF، ريكاشي، رايباك. معظم مبارياتهم بتتغلب عليها الدموية والعنف الجامد جدا. فبالنسبة لي اتحاد جيد بصراحة، هحطه جيد. في ناس بتحب المحتوى الدموي يعني. معانا بعد كده اتحاد بيوند راسلينج، وهو جاي من اسمه اصلا وراء المصارعة، يعني اللي نفسك فيه كله موجود. غالبية مبارياته رجال ضد النساء، ومن اشهر مبارياته رجال ضد النساء. من اشهر الناس اللي لعبت هناك MJF، كيث لي، توني ستورم. كمية مباريات رجال ضد سيدات لا تتخيلها. فبالنسبة لي بيوند راسلينج هحطه مقبول. عندنا بعد كده اتحاد برو راسلينج ايف، او رايت جيرلز اوف راسلينج، اتحاد المصارعة النسائية فقط. نادرا لما تلاقي مباراة رجالية. لعبت فيه قبل كده بايبر نيفن او دودروب، كايلي ري، توني ستورم، بيج. فكذا مصارعة لعبوا فيه. فعشان كده مش من محبي الاتحاد كله نسائي يعني. لو في ماتشات رجالية وماتشات نسائية ماشي، انما الاتحاد كله مباريات نسائية فمش هتستمتع يعني. اكيد محتاج شوية عنف، شوية ماتشات رجالية. فمش من محبي الاتحاد ده، فهحطه سيء. عندنا بعد كده آخر اتحاد، وهو زاكراش لوتشا ليبري، وجاي من اسمه اتحاد مكسيكي. طبعا لعب فيه كذا نجم مشهورين زي ريمستيريو، جارزا، أنجل جارزا أو أنهيل جارزا، مات هاردي، يانج باكس، ريكاشي. طبعا ريكاشي أنا قلت لكم إن هو لف في اتحادات كتير يعني. الراجل ده لعب في كل حتة عشان يوصل اللي هو فيه. فزاكراش عندهم طبعا مباريات كويسة جدا، لأن المصارعة المكسيكية معروفة بيأدوا كويس جدا على الحلبة، وبيهتموا طبعا بمصارعة الحبال وكده. فزاكراش بالنسبة لي هحطه في مقبول. وده التقييم النهائي لجميع اتحادات المصارعة. لو في اتحادات مش موجودة، هو ده اللي موجود معايا في الموقع. فلو في حاجات أنا ما قلتهاش، أنا أكتفي بدول يعني. طبعا لو لاحظتوا هتلاقي حاطط في ممتاز AEW WWE، لأن بصراحة هم ما فيش زيهم حاليا. امباكت و ROH و NJPW أكيد طبعا منافسين كبار، لكن مش بنفس مستوى AEW WWE. فهو ده كان تقييمي. قولوا لي تقييمكم في الكومنتات، وهل كنت تعرف ان في اتحادات كتير كده من المصارعة ولا لا؟ وقول لي عرفت كام اتحاد فيهم. وبس، ده كان فيديو النهاردة تقييم لجميع الاتحادات بتاع المصارعة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو مش مشترك في القناة اشترك. وده كان فيديو النهاردة، كان معاكم أحمد سمير. أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.